يا الله، السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونون الكل بخير وصحة وسلامة، وان شاء الله موسم خير على الجميع ان شاء الله. هاي شنو مشيب؟ اني لحيتي مشيبة. لا يا الله. على العموم شباب، توضيح بالنسبة للكناري شباب، جاي انشر الكناري حاليا بالوقت الحالي. اول شي هواي من الاصدقاء يراسلوني شعجب شو الكميات الجاي تجيبها قليلة؟ هذا واحد من الاسئله. السؤال الثاني، شعجب اسعارك جاي نشوف اكو ارخص منك؟ شباب، اكو دخل على الكناري، كناري محقون، كناري محقون، يعني تشوفه قرايه وهاي وسعره رخيص. شباب، انا ابيع بالبيت مالتي، واكثريه الموجودين وياي بالقناه معاميلي، والطيور ابيعها ببيتي، وتعرف هذا ابو المحل لو ابو سوق الغزل شوفه مره واحده. انا ما اريد اتفاشل ويا الناس شباب. اكو كناري محقون، اكو كناريات جاي يجن محقونه، تقرا 24 ساعه وتبيع شو اسمه من العفو يبيعوها بسعر ارخص من الكناري الجاي نعرضه، بس ما يطول اسبوع، يا اما يموت يا اما يسكت، وبالحالتين انت تنظر، اذا مات انت تنظر واذا سكت انت تنظر. شباب، انا ما اتفاشل ويا الناس، الطيور ببيتي، والولد اللي ابيع لهم كلهم معاميلي، وانا قديم، لا سنة ولا سنتين ولا ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة، كل الناس تعرفني ومتعاملة وياي. فشباب، انا ما اتفاشل على طير، ولا عندي يعني ولا من ذول الناس مثلا اللي يقول لي شوف فلان ارخص منك، اقول له روح اشتري من فلان. ما استحي من هاي السوالف واستحي من الناس، وما اريد يعني اجاوب هيك اجوبه. فشباب، الطير اللي عندي ابيعه مضمون، والطير اللي عندي ابيعه ببيتي، والطير اللي عندي بيه ضمان، اعطي يعني اول شيء اعطيه ضمان السمع. بالنسبة للمحقون، المحقون يقرأ 24 ساعة شلون الماكينة متواصل، ماكو طير طبيعي يقرأ هيجي، وطير يعني تشوفه 24 ساعة يقرأ وسعره رخيص. ماكو طير بهيج مواصفات شباب، قراية 24 ساعة وهاي وسعره هيج. وهم بيه جاي يبيعون محقون، جاي يبيعون ب35، وهاي اكو فرق شباب. هم اكو ناس جاي تبيع غالي على انه حتى الناس يقولون عليه هذا كناريها نظيف ما محقون، بس هو محقون، هم تخدع الناس. اكو ناس يقول لك هذا ما محقون بهالقد، تاخذه ورا فتره يطلع محقون. واكو ناس يعني هم ما واحد ما يظلم حظه وبخته، يجيبها ما يدري بيها محقونه ويبيعها غاليه وتطلع محقونه. فشباب، انا من ابيع طير هيجي يعني شويه سعره مرتفع، لانه انا جايبه بسعر غالي وجايبه مضمون، واعطيك طير مضمون، مضمون الانتاج، مضمون التغريد، الطيره جاهزه. فلهذا السبب انا اختلف، وانا سعري هم ما يختلف هواي. يعني ذيك الوجبه بعتها ب35، وانا معلم جماعتي على الرخص، لانه انا ابيع ببيتي، لا عندي اجار لا عندي سحب. بس هسه صارت دخلت هاي السالفه التعبانه علينا مال الحقن والناس اللي تغش، الله لا يوفقهم ان شاء الله. فقام الوجبه النظيفه تحصل عدد قليل وسعر شويه اغلى. فهاي الوجبه انا ابيعها ب40، بس بنفس الوقت راح اشوفكم الطيور اللي عندي، شنو الطيور اللي عندي وشنو اشكالهن، ويسون ال40 لو ما يسون، وانتم حكموا. طيور كلها نظيفة وخير من الله. خليكم وياي، هاي صراحة افتر لكم عليهن تشوفوهن شكلهن، ان كان فحلة ان كان طواير. فشباب، يعني اكو تعليقات شوية مو حلوة، وناس تعلق 56 واكو فلان ارخص منك، وهاي انا ما اريد يعني هو من وراء شاشة وانا من وراء شاشة، لا بيها مرجلة ارد عليه ولا توكل خبز ولا توصلنا شيء. يا حبيبي، اذا شفت طيوري مو حلوة وشفت سعري غالي، ما مجبور تعلق هيك تعليق، اقدر ارد عليك، بس انا ما اريد اوصل لهاي المرحلة ارد على واحد وهاي. فشباب، هسه راح اشوفكم الطيور اللي عندي وانتم حكموا بعد. وقلت لكم انا ابيع ببيتي، يعني انا ابو سوق الغزل مني يبيع لك ب 30 وب 25 فول، فتاكد كون علي ثقه بانه الطير محقون. انا اعذرون تعبت ايدي شوي من الهاي، هواي حكيت وطولت عليكم. فكون على ثقه بانه الطير محقون، ماكو طير فول وانت دخلت الموسم. ينباع بهيك السعر يا حبيبي. ما اريد، قلت لكم ارد على هيك تعليقات، بس راح اصور لكم الطيور اللي عندي وابيع على الضمان، وانت تعرفون بعد. هسه راح اصور لكم اياها ونخليكم ويانا، طولت عليكم اعذروني. شباب ذن الطيور اللي عندي هنا هم، بس شوفوا الاشكال شباب. هذا البلاك، شوف ذني شباب. طيور احجام والوان ومضمونات، بيهن موزايك، بيهن سوبر، بيهن هاي احجامهن mosaic super. هاي قرايتها سبحان الله. شوف شباب، انا بصفهن قاعد والطيور تقرا. انت من تشوف لك طير محقون يقرا 24 ساعة، هسه من تجيب مولدة وتشغلها 24 ساعة تخرب. مولدة الله وكيلكم، اذا تشغلها 24 ساعة تخرب، فماكو طريق يقرا 24 ساعة. هاي اشكال الطيور. هاي انا بصفها نشوف ويقرا، والطيور الله شاهد بعدها ما سابح. الطيور الله شاهد بعدها ما سابح، يعني من تسبح بعد قرايتها تصير مو ضعف ضعفين. فيا شباب الارجو منكم هاي التعليقات المو حلوة نتجنبها. عجبك سعري اهلا وسهلا، ما عجبك سعري هم اهلا وسهلا، بس والله العظيم يا شباب دخلت ناس جديدة على الهواية ما تخاف الله، قامت هذا الطير تلزمه تحقنه، الما يعرف الحقين، النثي يظل تقرا، المخلف يظل يقرا، الفحل الما جاهز يظل يقرا، الفحل اللي يقرا قليل يظل يقرا full، بس بيها مدة اسبوع، يا اما يموت يا اما يسكت. انت طير، يعني انا هسه المحقونات انا طب عليه هنا اعرف هنا باع عليه الطير من وجهه بعده صغير صرخ، والقرايه مالته full، شلون يعني ما تعرف، كل شيء دخل الغش والله لا يوفق. هاي الطيور قدامكم.